نفس النهار حضرت لجوج ماتشات. الماتش اللي ربحنا فيه سوريا بطبيعة الحال باداء اللي واعر، وكنا نعمروهم لولا الحارس. المهم ازارو في السر الحلمه. دابا الحلمة الثانية هو انه من ستاد خليفة خاصني نمشي لستاد لوسيل فين كاين الربع نهائي ديال فلسطين والسعوديه. فؤاد. والصراحة كانت باينة شنو غنشجع. فلسطين. وفلسطين. الجمهور ديال السعودية كان كثير بزاف، غالبا هما اكثر جمهور كاين في كاس العرب. ولسوء الحظ جيت مع البيلانتي، ماركاو السعودية 1-0 وترونات حدايا. وصحابكم فلسطين ساهلين. التعادل عتق لهم الماتش، واخا كانت تعاود تسالي معاهم السعوديه. كل حكم عطاهم هذا البيلانتي الثاني. الماتش تجر الاشواط اضافية، وحتى قلت بيلانتيات وهي تماركي السعوديه. الصراحة واخا كنت باغي فلسطين، حتى التاهل ديالهم عجبني، باش لا تلاقينا في ال finale يامنوا بالخساره ديالهم. ما تنسوش تابونوا على ما نوصلوا لذاك النهار. هادشي اللي كان، تهلاو.